بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في درس جديد وهو لا برودكسيون écrite أي التعبير والإنشاء الذي يحتل مكانة أساسية في الامتحانات الجهوية أو الوطنية أو الجامعية لأنه مفيد ولأنه تتكون فيه واحد النقطة اللي مهمة هو اللي تعطي الانطباع المصحح ديالنا اللي تصحح لنا الورقة أن هذا الطالب أو هذا التلميذ عنده مهارات وعنده دراية بالتعبير والإنشاء أو لا. لهذا غادي نشوف في هذا الفيديو واحد الطريقة سهلة أننا نكتبو لا برودكسيون إكريت بطريقة جيدة ومفيدة 100%. لا برودكسيون إكريت أو التعبير والإنشاء، ولكن قبل غادي نحاولو نديرو جيم ونتابوناو ونشغلو الجرس باش يوصلنا أي جديد على الفيديو نتاعنا. السؤال المهم: comment rédiger une production écrite à l'examen؟ كيف يمكنني أن أكتب إنشاء جيدا في الامتحان؟ قبل ما ندخل لا برودكسيون إكريت نكتبوه خصنا نعرفوا أنه في ثلاثة العناصر اللي هي أساسية. أولا لانترودكسيون، ثانيا لو ديفلوبمون، وثالثا لا كونكلوزيون. غادي نبداو بالانترودكسيون كما تلاحظوا أمامكم. Qu'est-ce que ça veut dire une introduction? ما هي المقدمة؟ Généralement, c'est une définition du thème, une entrée en matière, une présentation générale où je montrerai l'intérêt du sujet. بصفة عامة، المقدمة هي تعريف للموضوع ومدخل إليه، حيث تعتبر تقديما عاما والذي نظهر فيه أهمية الموضوع. يعني هذيك المقدمه تاعنا تعطي واحد التقديم عام على لو سوجي ولا الموضوع اللي تعطينا في الامتحان. ما تنساوش بان في الاخر تاع الفيديو غادي نديروا واحد الامتحان تطبيقي على لا برودكسيون إكريت اللي تحط في احد الامتحانات الوطنيه. دائما في كل جوج غادي نعطيكم كلمه المفتاح. في المقدمه كاين ما بين الكلمه المفتاح alors que pour que ainsi que donc اللي نقدروا نستعملوهم، ولكن كاين مفاتيح أخرى ولكن الأكثر استعمالا هما هادو اللي غادي نذكروهم في الفيديو تاعنا. Pour le développement أي العرض. Dans le développement, je dois justifier mon idée par 3 arguments au moins et qui soient cohérents, c'est-à-dire bien enchaînés. هاد العرض هذا لابد من تبرير الفكرة تاعنا بثلاث حجج أو أكثر، وخصها تكون بالضرورة متماسكة ومرتبطة، ماشي غير نجيب أفكار أو حجج ونربطهم ونحطهم وحده وحده. نو، خصهم يكونوا داكشي تسلسل مرتبط. بالنسبه لكلمه المفتاح كاين دابور، ensuite, enfin, premièrement, deuxièmement, finalement, pour eux, en plus, en ajoutant, etc. Pour la conclusion, dans la conclusion, je dois récapituler, boucler mon texte sans ajouter une nouvelle idée ou un nouveau argument. في الختام علي أن أختصر وأحصر النص بدون إضافة فكرة جديدة أو حجة جديدة. ما يمكنش في الخاتمة نزيد حجج جديدة، فقط يمكن لأنني نحصر النص ونعطي الفكرة نتاعي على الموضوع. ما بين الكلمة المفتاح finalement باش نبدا الخاتمة en conclusion, en définitive, en guise de conclusion. السؤال المهم واللي تيأرق التلاميذ والطلبة: que je dois faire au moment de l'examen؟ شنو خصني ندير في نهار الامتحان حتى قدامي الورقه تاع الامتحان؟ Il faut commencer d'abord par le plus important, c'est-à-dire par le développement et laisser l'introduction et la conclusion à la fin. يعني انني ديك لا كونكلوزيون المقدمه والخاتمه نخليها حتى الاخر. نبدا بالديفلوبمون، اي فكره لقيتها مهمه نحاول نوطيها فاش في الوقت الوسخ نتاعي ونبدا بالديفلوبمون. Je peux suivre deux plans. حنا تنهضروا على لو بروميير بلان اناليتيك في هاد لا فيديو تاعنا، ولكن غادي نشوفوا في لي فيديو اللي كاينين في لاشين غادي تشوفوا ديالكتيك الى اخره. Le plan analytique ou le plan binaire, dit aussi dialectique. Dans le premier, je développe une seule thèse, mais dans le second, c'est-à-dire analytique, je parle de la thèse et de l'antithèse, des gens qui sont pour et des gens qui sont contre. ثاني حاجه ما نسواش اللي هي مهمه ان لا كوبي نتاعي خصها تكون منظمه، لانها هي اللي ستعطي واحد الانطباع جيد المصحح عليا. Sans oublier que la présentation de la copie joue un rôle important, il influe beaucoup sur le correcteur.
غادي نشوفوا كما قلت لكم في الاول د لا فيديو واحد المثال تطبيقي. quels sont les côtés positifs du dialogue. ما هي العناصر الإيجابية للحوار؟ في المقدمة مثلا عطيتكم واحد المقدمة، ولكن تقدروا ديروا نتوما مقدمات أخرى، ولكن إلا اعتمدنا على هذه المقدمة غادي نكونوا متأكدين أننا غادي نحصلوا على النقطة كاملة نتاع la production écrite. Dans notre société, le dialogue joue un rôle important dans la vie des individus. Même les grands pays recourent au dialogue et à la négociation pour trouver des solutions à leurs problèmes et leurs conflits. De nos jours, le monde entier parle de l'importance du dialogue. C'est un thème d'actualité qui touche toute l'humanité. Quels sont donc les avantages du dialogue? كما تشوفوا هذا اللون الأخضر تيبرز لي لا بروبليماتيك، الإشكالية نتاعي واللي تحطات عندي في السوجي. المقدمة إلا بنا نحاول نترجمها شوية بالعربية: يلعب الحوار في مجتمعنا دورا مهما في حياة الأفراد. حتى الدول الكبرى تلجأ إلى الحوار والتفاوض لإيجاد حلول لمشاكلها وصراعاتها. في الوقت الحاضر يتحدث العالم كله عن أهمية الحوار، إنها قضية الساعة التي تمس البشرية جمعاء. إذن ما هي مزايا الحوار؟ كما تلاحظوا هنايا عطينا واحد التقديم عام على لو سيجي نتاعنا بلا ما نعطيو دي زارغيمون حجاج عليه حتى لو ديفلوبمون. في لو ديفلوبمون كما تلاحظوا les bienfaits du dialogue sont nombreux. D'abord, il permet d'éviter la violence et de régler les problèmes de façon pacifique. Ensuite, en dialoguant avec l'autre, on enrichit nos connaissances et on s'ouvre sur les civilisations différentes. Ainsi, le dialogue favorise la tolérance et évite la violence et les guerres. Il rapproche les opinions, les idées et même les religions. Enfin, l'absence de dialogue ouvre la voie devant l'entêtement et l'égoïsme dévastateur. À ce stade, à ce contexte, on peut citer l'exemple d'Antigone, qui refuse d'écouter sa sœur et se contente de la traiter de lâche. Elle refuse aussi de dialoguer avec le roi Créon, qui fait tout pour la sauver. Le résultat est la mort de 3 personnages à la fin de la pièce et la destruction de tout le royaume de Thèbes par la suite. العرض. فوائد الحوار عديدة. أولا، يساعد على منع العنف وحل المشاكل سلميا، ثم من خلال الحوار مع الآخر نثري معرفتنا وننفتح على الحضارات المختلفة، وهكذا فإن الحوار يعزز التسامح وينبذ العنف والحروب، إنه يجمع الآراء والأفكار وحتى الأديان. وأخيرا، فإن عدم الحوار يمهد الطريق للعناد والأنانية المدمرة. في هذا السياق يمكننا الاستشهاد بمثال أنتيغون التي ترفض الاستماع إلى أختها وتكتفي بتسميتها بالجبانة، كما أنها ترفض الحوار مع الملك كوريون الذي يفعل كل شيء لإنقاذها. والنتيجة هي موت 3 شخصيات في النهاية المسرحية وتدمير مملكة طيبة بأكملها بعد ذلك. كما تلاحظوا عطيتكم دولتكم بالأحمر دوك لي كونيكتور أو لا دوك الكلمات المفتاح اللي تنستعملوهم في الديفلوبمون. في الخاتمة, en conclusion, on peut dire que le dialogue est indispensable dans toutes les sociétés. Personnellement, je suis pour le dialogue car il permet l'ouverture sur les autres civilisations. الخاتمة. في الختام يمكننا القول إن الحوار أساسي في كل المجتمعات. أنا شخصيا مع الحوار لأنه يسمح بالانفتاح على ثقافات جديدة. كما تلاحظون في الخاتمة عطينا وحصرنا الموضوع تاعنا وعطينا واحد الرأي شخصي بدون إضافة حجج جديدة أو لا أفكار جديدة. إذا اتبعنا هذه الخطوات غادي نكونوا متأكدين أننا نحصلوا على النقطة كاملة، وغادي يكون عندنا الامتحان نتاعنا تاع اللغة الفرنسية بنقطة جيدة. تنتمنى أنكم يكون عجبكم الفيديو، أنكم تشاركوه مع الأصدقاء نتاعكم، واللي ما فهمش شي جزئية منه يحاول يعاود يرجع الفيديو ويحاول يفهمها، واللي خصاتو شي حاجة يكتب لي ميساج أنا مستعد نجاوبه. وشكرا لكم جميعا، إلى اللقاء في فيديو